بلاد عمري. وأنا حبيت السهر علشان بشوف قمري. اسمعي، عامر مصطفى ما كانش ينشال من السيارة، اخوي غصبا عنه حفظته دائما. اسمعي، سي دي كاسيت ما بعرف شو بسيارته، ما سيارتي سيارتي 24 ساعة، 24 ساعة بسمع انا نسيتك خلاص. قلت له قلت لعمر. عارف الأغنية بتاعت كنا يوم ما نقول بعدنا بالكثير نبعد يومين. مالك؟ بحب شريط أمور كله، احكي لي شو بدك، كل الكاسيت تبعه. كنا يوم ما نقول بعدنا بالكثير نبعد يومين لما نرجع. انت شو حكيتي ل انا راح افهم شو جميل. ضياء شو انا راح افهم، احكي بالهذا انا حفهم، مش ضروري بالتفصيل. قلت له قالت لي محمد يا شيماء؟ لا، قالت لي بس انا اعرف ان هو مصاحب مرتبط بيحب واحدة. قلت لها لا انا عارفه ان هو عنده واحدة صاحبة عادي يعني. قالت لي عايزة رأيي قولي له، اتكلمي معاه قولي له يعني. بس فقلت لها، قلت لها لا انا اتكسف ان انا اكلمه واقول له حاجة زي كده، بالتدريج احسن هو يفهم. قالت لي طب وهو؟ قلت لها ما اعرفش. لو مش هتعملها قولي من دلوقتي عشان أعرف. حبيبتي يا جماعة انا بكلمك جد محمد. بس خليها ضايعة ضايعة الشغلة هيك، انه كيف انه حتى هم انه هذا لا لا إيه شو كذا انا كذا، خليها ضايعة. قول اس كله خليها هيك. شفتي؟ قول لي انت مش عارف؟ بلا ولك حب قصدي خليها ضايعة يعني، فاهمة قصدي شو؟ فاهمة؟ خلص. وانت؟ ما انا عشان كده قلت لك. ما هو بالظبط. سامعني ولا مش سامعني؟ سامعك. نفسي هيك اكون في بيتي هيك مثلا، اتحمم على كيفي، انام على كيفي، اقوم تليفوني، اصحابي، عادي هيك حياتي. عرفت هذا الشعور؟ وانت؟ اكيد. بتعملوا repeat ازاي؟ 3 كبسات صح؟ أول كبسة على الشمال مكتوب. طب روح اعملها انت بقى عشان انت عملتيه؟ ترارارارا. شو بدك إذا قالت لك ضياء قلتي له شو بدك تحكي له؟ إذا قالت لك ضياء قلتي له شو بدك تقولي له؟ قالت لي ضياء إيه؟ إذا قالت لك قلتي له شو بدك تقولي له؟ لا لا ما قلتلوش. بالضبط. okay؟ خلص. يعني عايزة أعرف دلوقتي يعني الموضوع هيبقى إيه؟ يا شاهي أنا شكلي ههبك. أنا بحلم ولا إيه؟ واليوم خلاص زي ما قلنا. أيوه يعني إيه يعني؟ يعني خلي أيوه هيك زي ما أنت عملتي مظبوط. خليكي ماشية هيك وهينا ماشيين هيك. وأنا بقى اللي هبقى أنا لوحدي يعني؟ هلا أنت مثلا افرضي هلا انا جيت لقيتك قاعدة هون عم تسمعي، افهمي. وين شهناز؟ وين محمد؟ وهيك. اي مالهم هدول، شو فيك؟ بس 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 انا هلا كمان بظبط، بس ما بدي maximum، لا بس هيك بس. شوفي please، هاي شغله بيني وبين حالي وانا نفس الشيء، okay؟ بس انا هاي اللي حجاوبه حتى لو please، هاي شغله خاصة فيي انا، وما please ما بدي والله وعد. وانتي بس بس ما تجيش ترجع في كلامك. على فكرة هذا كله هلا هون خلص خلص، احنا ليش عم نتزوج خلص بس. وهين بدنا نشتغل اكثر على حالنا. شو صار اليوم؟ بدي اسلم الاغنية الالحان يوم السبت.